أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome to my channel. नाज़रीन इकराम, प्लीज़ सब्सक्राइब माई चैनल फॉर मोर वीडियो. आज हम इंशाअल्लाह ताला आयतुल कुर्सी को लफ्ज़ ब लफ्ज़ सीखेंगे. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हु. अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हु. अल हय्युल क़य्यूम. अल हय्युल क़य्यूम. ला तअख़ुज़ुहु सिनतुन वला नौम. सिनतुन वला नौम. لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض. له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. إلا بإذنه. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم. ولا يحيطون بشيء. ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. من علمه إلا بما شاء. ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض. وسع كرسيه السماوات والأرض. ولا يؤوده حفظهما. ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. وهو العلي العظيم. ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.